أرأيت كيف يكون الابتلاء وصرف الأوقات حينما يكون أول ما يفتح عليه المرء عينيه في يومه هو هذه الأدوات، وآخر ما يغمض عليه قبل النوم هو هذه المواقع. أي ابتلاء أعظم من هذا الابتلاء؟ متابعة في الليل والنهار والنور والظلام. أي بلاء وأي فتنة حينما يتعطل جهاز هذا المبتلى فتراه يصاب بالذهول ويشعر بالعزلة والاغتراب والوحدة والضجر. أليس من البلاء أن يكون إمساك الطلاب بهذه الأجهزة وعكوفهم عليها أكثر وأحسن من إمساكهم بالكتاب والقلم، ومن ثم فلا تراهم يحسنون قراءة ولا كتابة ولا تعبيرا؟ أليس من البلاء أن ترى أبوين أو زوجين أو صديقين في مكان نزهة وابتهاج أو في مجلس أنس وانبساط لكنهما متقابلان وكأنهما صنمان أو جسمان محنطان، الرؤوس منكسة والأبصار شاخصة نحو شاشات الهواتف والأجهزة، وكأنهم ذو قلوب لا يفقهون بها وأعين لا يبصرون بها وآذان لا يسمعون بها. تساوى في ذلك المثقف والجاهل والكبير والصغير والذكر والأنثى، فلا حول ولا قوة إلا بالله.